Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مازنيتي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعلم الفرنسية أو تحدث الفرنسية حالا. اليوم إن شاء الله الحلقة الرابعة، غادي عاوتاني نشوفوا بعض الحيل أو بعض الطرق اللي غادي تخليكم إن شاء الله توليو كابابل أنكم تعبروا وتكتبوا بكل بساطة اللغة الفرنسية بدون تعقيدات، بدون ما يكون عندكم واحد النيفو كبير في هذه اللغة، بدون ما يكون عندكم واحد الباجاج ليكسيكال اللي هو كبير او رصيد معرفي اللي هو كبير في هذه اللغه هذه. تقدروا ديبانيو راسكم في نابورت كي سيتياسيون تاع كومونيكاسيون كنتو فيها، تبغيو او نيفو ديال لا ريداكسيون اوسي. فهمتوا؟ غير تبعوا معايا هاد لي فيديو اللي تندير وبداو اشاك فوا تبراتيكيو، حيت ضروري شويه ديال التطبيق حتى نتوما تطبقوا شويه، ديروا شويه ديال التطبيقات ديالو باش حتى ان شاء الله تزيدوا لقدام. الا كنت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك، تابع القناه ديالي احمد زنيتي، الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوني وتفعل تفكر تكتيبات جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، ميرسي على الكومونتير الزوين اللي توصلني منكم. غادي نبداو على بركه الله. ندير واحد التذكير بسيط غير باش اللي اول مره تيشوف هذه الحلقه هذه يفهمنا علاش ندويو، ولكن ما تنساش ترجع لي زوط ايبيزود هكا باش ان شاء الله تواكب معنا او تسير معنا كاع هذاك اللي كنا شفنا وتسير معنا حتى لو نيفو اللي غادي نبين ان شاء الله. غادي ندير واحد التذكير بسيط. قلنا في اللغه الفرنسيه الجمله في اللغه الفرنسيه تتكون بالاساس من ثلاثه عناصر اساسيه، هما ثلاثه العناصر هما الضروريين باش نكتبوا جمله او باش نعبروا على جمله. الوغ هذيك العناصر خصك تكون ضابطه، فهمتيني ولا فهمتيش؟ نبداو به. كاين قلنا سوجي، كاين فيرب، كاين كومبلي. هادو عناصر مهمين. سوجي فاعل، فعل مفعول به، فاعل فعل مفعول به. وقلنا بان لي سوجي تعلموا غير السوجي لي برونون بيرسونيل جو tu il nous vous il ou elle avec s. فهمتوا؟ تعلموا غير هادو اي ابري تعرفوا دوطخ سوجي. لي فيرب قلنا on a 3 groupes ديال لي فيرب. Premier groupe qui se termine avec ER, deuxième groupe qui se termine avec IR, troisième groupe qui se termine avec IR, RE et ER. Et بالنسبه لي كومبليمون عندنا كومبليمون دوجي ديريكت اي كومبليمون دوجي انديريكت، مفعول به مباشر مفعول به غير مباشر. وهادشي كله ان شاء الله عندنا في دروس ديال القواعد شرحهم بالتفصيل، حيت هذا ماشي دروس ديال القواعد، هذا دروس ديال علم كومونيكاسيون. الوغ سي بور سا ما تحاولوا ما تتعمقوش في هاد الحوايج هادو، تنعطيكم مقال ودري ولكن تنعلمكم كيفاش ديروا ديبانيو راسكم. نبداو على بركه الله. غناخذوا شي فيرب، ناخذوا مثلا شي فيرب، حيت في الاساس شكون اللي كيعطي المعنى الجمله معنى هو لو فيرب. لو فيرب اللي داير عليه الفعل. الا كنتي ما ضابطش لا كونجيغيزون سي ميو انك ترجع لواحد لا سيري ديال لا كونجيغيزون، غادي تولي تقطع ان شاء الله في لا كونجيغيزون وغادي يوقع عندك اشكاليه. غادي ناخذوا لو فيرب، ناخذوا لو فيرب aimer. لو فيرب aimer، لو فيرب aimer شنو هو احب، فعل احب. فهمتي؟ فعل احب. مثلا غادي بغيت نقول لك انا باللغه الفرنسيه باللغه العربيه مثلا احب الطبيعه، انا احب الطبيعه. بغيت نقول لك انا احب الطبيعه. انا في اللغه الفرنسيه شنو هي سوجي؟ شنو هو باللغه الفرنسيه؟ هو جو. نقول جو احب هذا مالو، هذا بروميي جروب كي سي تيرمين افيك او ار. الوغ جو في البريزون شنو تنتصرفوا تولي على فان او في التيرمينيزون. قلنا تناخذوا غير الراديكال اي اون اجوت لا تيرمينيزون. جو ونقولوا هنا جو. شوفوا معايا هانتوما، تابعوا معايا. فاش يتلاقى لي جوج ديال لي فوايال تيتحذف الفوايال اللي قبل تتولي اكسون. فهمتوني ولا فهمتوش؟ تنقولوا j'aime quoi? J'aime la nature. J'aime la nature. هانتوما تابعوا معايا هاد القصه. عندنا هذا سوجي، هذا فيرب، هذا كومبليمون دوبجي ديريكت. الوغ حنا كتبنا الجمله بكل بساطه. j'aime la nature. احب الطبيعه. j'aime le foot. احب الكره. j'aime le paysage. احب بحال تنقولوا الطبيعه، المناظر الخلابه. j'aime مثلا j'aime ma mère. احب امي. j'aime ma famille. احب عائلتي. j'aime mon mari. احب زوجي. هذا بالنسبه للمؤنث. فهمتوا؟ j'aime ma femme. احب زوجتي بالنسبه للمذكر. الوغ هنا j'aime احب. بغيت نقول نحن مثلا نحب الطبيعه. نحن هي نو هذا في لي برونون سوجي. نو aimons la nature. Nous aimons la nature. تتقرا غنكتبوها مثلا غنقولوا نو لو فيرب aimer. هيا هانتوما a i o n s. Nous aimons la nature. Nous aimons la nature. فهمتي؟ نحن نحب الطبيعه.
بغيتي تقول مثلا هو يحب امه، هو يحب امه، هذه الوغ هو باللغه الفرنسيه شنو هي il aime انتبهوا معايا هانتوما elle aime يا شكون امه هي sa mère. Voilà. Elle aime sa mère. Elle aime sa mère. Il aime sa mère. إلا كانت مؤنث نقولوا لها elle aime sa mère. هذه il aime sa mère. هو يحب أمه. elle aime sa mère. هي تحب أمه. فهمتوني ولا فهمتوش؟ ألوغ هذا لو فيرب ايمي بكل بساطة شتو كي دار لنا؟ حطينا السوجي تنحطو لو فيرب تنحطو الكومبليمون، تنحطو السوجي تنحطو لو فيرب تنحطو الكومبليمون. ما كايناش حاجة صعيبة، راه مابقاوش نصعبو على راسنا، خصنا غير نعرفو لا ميثودولوجي اللي هي صحيحة و إفيكاس. غادي ناخدو دوطخ فيرب، غادي ناخدو دوطخ فيرب، غادي ناخدو باغ اكزومبل لو فيرب بارلي باغ اكزومبل بارلي نستعملو بزاف. بارلي تا هو راه نحطو بروميي جروب كيستعمل افيك مثلا الا بغيت نقول هو ولا انت تتكلم الفرنسيه، بغيت نسولو نقولو انت تتكلم الفرنسيه، فهمتوا؟ نقول له انت تتكلم الفرنسيه، نقول له تابعوا معايا انت هي tu غنديرو بارل غادي نزيدو او اس حتى هي التيرمينيزون ديال لو فيرب بارلي فاش في البريزون. tu parles français تابعوا غنديرو بوان دانترغاسيون. tu parles français انت تتكلم الفرنسيه tu parles français، فهمتوا؟ تنبدلو غير لاطوناسيون ولا لانطوناسيون زعما الصوت ديالي كيفاش تنقولو تنبدلو. فهمتوا؟ tu parles français فهمتوا ولا فهمتوش؟ لا فوا ديالي تنتبدل. الا بغيت نقول للدراري مثلا نحن نتكلم الانجليزيه، غنقول باغ اكزومبل نحن هي نو شنو هي nous parlons la langue نقدروا نقولوا لا لونغ ولا نحن نتكلم الانجليزيه. nous parlons anglais بينها nous parlons anglais couramment مثلا. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ عقلوا على هاد لي زانفورماسيون، حاولوا تقيدوا هذيك في السيستم، قيدوا دي زانفورماسيون nous parlons anglais. فهمتوا؟ دابا شنو نديرو؟ دابا نديرو حاجه اخرى، تابعوا معايا راه في السيستم. غنشوفوا الا بغينا ننفيو غير فهاد لي فيرب هادو تو تابليكيو على لي زوطخ فيرب. انا غنعطيكم غير كلكو فيرب تو تابليكيو على لي زوطخ فيرب، غتبعوا نفس لا ميثودولوجي اللي تنخدم معكم بها. فهمتوا؟ مثلا الا بغينا نديرو النفي ديال هذا، مثلا انا قلت لك جيم لا ناتور، انا احب الطبيعه. الا بغيت نقول لك انا لا احب الطبيعه، شنو هي سهله الدراري؟ شوفوا معايا شنو تدير، تاخذ هاد الافكار هذه انتبهوا معايا، ماشي شي حاجه صعيبه. هانتوما انتبهوا معايا نكتبوها هنا مثلا. هانتوما جو تنحطها ياك ها هي. شنو تندخل؟ تابعوا معايا، تندخل نو با، تنحط لو فيرب اللي هو ايمي، ها هو مصرف، تندخل با وعاد تنحط لا ناتور، ها هي با تنزيد وراها لا ناتور. اذا شنو تولي ديال لا فراز؟ انتبهوا معايا. وانا قلت لكم الا كان عندك جوج ديال لي فواياج نسيت توقع لهذا تتحذف وتدخل هذا، غنقول لك وهذا عاوتاني هنا je n'aime pas la nature. نقدروا نقولوها بلا ما ندخلوا هاد نو با، هاد نو الاولى نقدروا نحيدوها، نقول لك نخليها غير كيف كانت. نتوما تابعوا معايا j'aime pas la nature. الوغ نحيدو هادي بلا ما نديروها نو با، يمكن هذيك نو بلا ما نديروها. فهمتوا؟ خاص في لا كومونيكاسيون تنقول لك j'aime pas la nature، j'aime pas فهمتوا؟ بلا ما نقول لك je n'aime pas la nature. نقدر نقول لك مثلا nous aimons la nature، نقدر نقول لك nous aimons pas la nature بلا ما نقول لك nous aimons pas la nature. فهمتوني ولا فهمتوش؟ نتمنى الفكره تكون بانت لكم وضحت لكم. نتمنى الفكره. مثلا هنا قلت لك باغ اكزومبل قلت له tu parles français، بغيت نقول له واش ما تتكلمش الفرنسيه. انا قلت له هل تتكلم واش تتكلم الفرنسيه؟ دابا بغيت نقول له واش ما تتكلمش الفرنسيه، نقول له tu ne parles pas français ولا tu ne parles pas le français.
هنا درت هذيك ديال الاداه ديال النفي، فهمتوني ولا فهمتوش اللي هي نو با. الوغ عقلوا على راسكم بزاف، فهمتوني ولا فهمتوش. هادو جوج ديال لي فيرب درت لكم اليوم. ديجا شفنا دوطخ فيرب، تندير لكم كل سيونس ندير لكم دي فيرب اللي هما جداد، دي فيرب اللي تنستعملوهم بزاف في الحياه اليوميه ديالنا. انت شنو تدير؟ انا تنعطيك بحال تنقول تنعطيك غير مقال وهذا، انت تمشي تكمل تمشي تابليكيهم على لي زوطخ فيرب. كاينين بزاف ديال لي فيرب ابليكيهم عليهم. الا كنتي صافي لا كونجيغيزون رجع لا سيري ديال لا كونجيغيزون دي فلاشين. جميع الدروس اللي بغيتيهم في لا لونغ فرونسيز غادي تلقاهم عندي فلاشين. يعني فين ما توحل شي حاجه دخل غير لاشين ديالي، سير بلاي ليست، قلب في الجهه ديال في بلاي ليست تلقى عرام ديال لي بلاي ليست ولا عرام ديال بحال باللغه العربيه قائمه التشغيلات. هذه قائمه التشغيلات خذ الخيار اللي بغيتي، كاين غرامير، كاين بزاف، كاين كونجيغيزون، كاين على حسب انت شنو بغيتي اكزاكتومون. تبع هذوك لي كور هذوك، و جو سوي سيغ سيغتان انك غادي تستافد وانك غادي تافونسي في الابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. كان معكم مازال الامل، اللقاء بكم في فيديوهات جايه، تنقول لكم السلام.